صيفط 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 شي حاجة نجروك. عرفتي داروا لي مقلب هشام. انت راه غديري مقلب العالم، اش غيديروا لك انت؟ واش غيديروا لك مقلب؟ لا لا، راه وئام كتبان بحال شي ميريكانيه، وقال لي كاع حمزة راها ميريكانيه وغنديروا لها اشهار. درنا ليها قالب وتموت بالضحك يا هشام. قلب نيت هشام. صيفط صيفط الجاز. الله عليك يا وئام. يا جرة جرة وئام، يا برستيج. وزين اخي هشام. اهلا، انا live، انا live. وسهلا. وسهلا. كي دايرين؟ واخي هشام بخير؟ والله الا بخير اخويا. والله احنا طلعنا اكسبلورا القصباويه بالمقلب ديالك. والله الا عرفتي والله الفيديو شحال بارطاجي. حطوك عرفتي الباجات. من البارح كندير. عرفتي هشام حطوها الباجات. من البارح كنشوفوك التليفون كاملة انا وانتيا. ولكن والله يسكا كيسحابني ميريكانيات. عرفتي يا هشام من هضرت من المغربية درت زلك. ديك اللقطة عرفتي شحال ضحكت. قلت لها دابا يجيني بهدلتيني ويدير لي. دابا لا. القصباويه. خويا. دابا القصباويه انت وليتي مدمنه، لما درتي شي زبره في النهار تمرضي، ياك ضروري الزبايل. ويلي انا زباريته. دابا القصباويه ولات مدمنه حمزة، ياك مدمنه على هادشي. هي شوف هي هكا. والله حتى انا شنو بوطو. راه شي في ال interview عرفتي شحال. شنو هي بلاتي بلاتي، اسكت يا حمزة شي شوية احترمها. زعما كاينه شنو هي ال comptabilité؟ شنو قالت؟ شنو هي؟ تلقائية. طلع بلاك بلاك صيفط لك. شنو هي قصباويه؟ ما يقول سير بعد مني عيش راه ولا غنقول لا قولها لي، بغيت بالعربية. نعرفها. ما نقول لا بالعربية. شنو هي؟ تلقائية. الله يرحم الوالدين لما تقوليها، قوليها شنو هي؟ مستونورو. راه غتجيب لنا، راه غتجيب الربحه. شنو هي؟ مستونورو باليتي. مستونورو باليتي صح. طونوبولات طونوبولات. تلقائي، تعلمي تلقائية، انا تلقائية. ناري قلت ديك الكلمة الخايبة، ماشي قلتوها لك. oui oui oui، هشام شتي هاد التلقائي عرفتي كي خرجت ليه في ال interview. السيد تخلع بال casque، عرفتي كي خرجت واحد الكلمة فيها ما تسمع. وراه هي مسكينه هكا كتسمع. دابا دخلت ليا التيلي مع القالب ديال السكر. عرفتي ما قالت واحد الثقة وصافي. انت راه مخربقه لك البارامتر، مخربقه لك انت. راه خاصك ترجعي للكرش وتعاودي تبني من جديد. ما يمكنش. والله الا لا نحي الكاسكورب، ولكن راه الهضرة بصح يا هشام اخويا، راه ما انا راه ما انا شا كنفكر، ما كنفكرش عيد كنهضر. ما كتهضر. رجعت كنبرك البرجكي. هي مقطعين لها الفرانات، الفران والو. وتقول والو خي هشام. هشام اخويا حق الله، الله وحق الله. وتقول يا هشام والله ما الدراري حركوا ال live شي شوية الكادوات، الله والنفق الصباويه. والدراري 3000 في ال live، قليبات العيبات تيراش راش ما يحبش ال live. حركوا ال live. لا، لا، طلع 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 بلاك راه جا جا. انا غادي نحى نمشي، عليا انا غادي نهبط نمشي la salle، تهلاو ليا في راسكم حتى الليل ونطلعوا live. يلا يلا يلا. غادي. ما مشيتيش la salle. انا عاد غادي. يلا مشى يهز الحديد. طيب يلا بسلام. هاي. لا ما نهزوش. تلاقى معايا انا نكون نقول لك انا نمشي la salle، تلاقى معايا الكرش خارجه زيفيزيون. قصباويه. ما كاينينش. والقصباويه ودابا انت ما يلا كتعرفيش، سلام. راه غادي la salle يدير معاك live، هو في la salle يبقى معاك في ال live، حمقيه هو كيف. ويلي راه كدربو مرا، ماشي بقيت شاده به، مشى la salle ويقول لهذاك المدرب، قال لي قول القصبة. الصباويره حتى كدرب. صيفط لي فيديو ها تا القصباويه، هذا هو اللي كيدربني وحق. تلاقى معايا عند بالي غادي لقيت تلاقى معايا هشام، كلش خارجه زيفيزيون ما كاينينش. شنو هي؟ زيب هذاك هذا زيفيزيون. سيليسيون. هي زيبي زيبيسيون، شنو هي زيبيسيون؟ ما نعرف هاد السمرت التومي كلشي. المهم داكشي هذا اللي كيقولوا ليه هكا. اي هو هذاك triceps، triceps. هذا biceps، biceps، ايه. هذاك. قولي. وعاد ها. تقولها سميتها biceps. biceps. اش مش و biceps ترى ولا تهلفة biceps. هشام انت اش كتقول ليها؟ اش كتقول ليها بالعربية هشام؟ سميتها ال biceps. لا، بالعربية اش كيقولوا ليها؟ biceps. ما عرفتش ديك السمية، عندها عضلة الذراع ولا عضله لا، مش عضلة الذراع. عضلة النائمه. لا لا. العضلة النائمة. ما فوق بلاصة. هذيك راه ال triceps، هذيك القصباويه هي العضلة النائمه. وانا رينا القصباوية شي نهار طلعنا في شي مصيبة، لا. العضلة النائمة هي اللي نائمة عندك، القصباويه النائمة عليها هي اللي ويلي، هي دابا جالسة عليا النائمة. العضلة النائمه، لا، العضلة. قال يا خزيز. لعن الله من ايقظها القصباويه. هاني هشام. القصباويه راه هضرات معايا واحد الطبيبه، عاد دابا صيفطات لي message، قالت لي قول القصباويه اللي بغات تصوب راه العضلة النائمة دير لك السيليكون، قالت لك واش بغيتي فابور ديري لها اشهار. لا لا لا. راه غيخلص. اخليها راكده عندي، اخليها راكده. وغتاخدي الفلوس، قال كيخلصوك مزيان القصباويه. عاد لا وتقول هوي تقول. ويديروا لك عضلة. لا لا لا، مشحوطه من عند سيدي ما ربي. تبقاش عندك اشوف القصباويه. 56 كيلو اش غيشوفوا فيا؟ القصباويه ما تبقاش عندك عضلة نائمه، تولي عضلة فائقه. لا خليها راكده خويا، لا فاقت راه مصيبة. ها هو جاني message واحد اخر، طبيبه اخرى كتصاوب لك عاوتاني الفوق. شنو قلتي؟ شنو هو الفوق؟ هشام، هشام رحنا في ال live هشام. لا، هادو عروض ديال الخدمه، هادو عروض ديال الخدمه، راه مطلوبه. لا. القصباويه. لا. راه لا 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 لا، ما تصيبني لا فوق لا لتحت، وخلي عندي داكشي راكد. تي. والله ما يبقى راقد وانا نعود نفيقه جميع. واش راقد ولا مهرر باش نعرفو؟ راقد راقد مغيب فاقد الذاكرة، داخلين كوما، انا العضلات عندي داخلين كوما، ما كيفيقوش كاع. العضلات ما كيفيقوش، داخلين كوما. استغفر الله. كي بغيت نسولكم علاش سماوهم عضلات نائمة؟ لا لا. العضلة النائمة. ما فوق بلاصة. هذيك راه ال triceps، هذيك القصباويه هي العضلة النائمه. وانا رينا القصباوية شي نهار طلعنا في شي مصيبة، لا. العضلة النائمة هي اللي نائمة عندك، القصباويه النائمة عليها هي اللي ويلي، هي دابا جالسة عليا النائمة. العضلة النائمه، لا، العضلة. قال يا خزيز. ومن ايقظها القصباويه. هشام. القصباويه راه هضرات معايا واحد الطبيبة، عاد دابا صيفطات لي message، قالت لي قول القصباويه اللي بغات تصوب العضلة النائمة دير لك السيليكون، قالت لك واش بغيتي فابور ديري لها اشهار. لا لا لا. راه غيخلص. اخليها راكده عندي، اخليها راكده. وغتاخدي الفلوس، قال كيخلصوك مزيان القصباويه. عاد لا وتقول ويلي وتقول شفتوك ويديروا لك عضلة. لا لا لا، مشحوطه من سيدي ما ربي. تبقاش عندك اشوف القصباويه. 56 كيلو اش غيشفطوا فيا؟ القصباويه ما تبقاش عندك عضلة نائمة، تولي عضلة فائقة. لا خليها راكده خويا، لا فاقت راه مصيبة. ها هو جاني message واحد اخر، طبيبه اخرى كتصاوب لك عاوتاني الفوق. شنو قلتي؟ شنو هو الفوق؟ هشام، هشام رحنا في ال live هشام. لا هادو عروض ديال الخدمة، هادو عروض ديال الخدمة، راه مطلوبه لا القصباويه. لا. راه لا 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 لا، ما تصيبني لا فوق لا لتحت، وخلي عندي داكشي راكد. تي والله ما يبقى راكد وانا نعود نفيقه جميع. واش راقد ولا مهرر باش نعرفو؟ راقد راقد مغيب فاقد الذاكرة، داخلين كوما، انا العضلات عندي داخلين كوما، ما كيفيقوش كاع.